السلام عليكم، يا رب تكونوا كويسين، عاملين إيه؟ النهارده إن شاء الله هنبدأ نتكلم عن أهم المصطلحات اللي أنت كweb developer لازم تكون عارفها. يعني مثلًا ما ينفعش تبقى أنت web developer مش عارف الإنترنت، يعني إيه إنترنت؟ وإزاي الإنترنت ده شغال؟ وإزاي إن أنا أفتح موقع من عندي وألاقي already الdata دي طلعت لي، وغيري، وغيري، وغيري بيطلب نفس الdata دي وبتطلع له. الdata دي إزاي بتتنقل؟ وإيه طبيعة شغل الإنترنت؟ ده المفروض هنتعرّف عليه النهارده. هنتعرّف عن أهم المصطلحات زي إيه هو الDNS، إيه هو الIP address، إيه هو دي كلّها مصطلحات موجودة في الnetwork، بس أنت كweb developer الصح إن أنت تكون عارفها، لإن مش معقول أكون عامل website وما أناش فاهم يعني إيه domain، يعني إيه IP address، يعني إيه DNS، لإن دي كلّها من أهم المصطلحات اللي أنت لازم تعرفها. فهنبدأ النهارده بالمصطلحات دي، ونقدر برضه نعرف يعني إيه server ويعني إيه client وبس كده. خلّونا كده نبدأ الsession بتاعتنا. أول حاجة محتاجين نعرفها إيه هو الإنترنت، وليه أصلًا اخترعوا الإنترنت. قبل كده لو أنا كنت عايز أشارك data ما بيني وما بين زميلي، لو هو جنبي فكان already في حاجة اسمها فلاشة أقدر أبعت الdata دي. أو إن إحنا بنعمل network ما بيننا بسيطة بتبقى على الكمبيوتر، باقدر ساعتها أحط الفايل اللي أنا محتاجة أشيّره، وهو يقدر يدخل على نفس الnetwork ده باسم الجهاز بتاعي، وبالتالي يقدر يشوف الdata دي. فهنا كان الموضوع بسيط لإن كان الموضوع مقتصر على شخصين في نفس المبنى جنب بعض، ودي كانت في الوقت ده اسمه LAN local area network، كانت حاجة local. بعد كده كبر الموضوع شوية وبقى مان، وبقى بالنسبة ممكن نقول لجامعة أو منظمة حكومية وهكذا. ولكن still كانت الdata إحنا محتاجين نشيّرها على أكبر نطاق ممكن. يعني ممكن أبقى أنا في بلد وزميلي في بلد تانية خالص وعايزة أبعت له الdata دي، فأكيد لا هينفع فلاشة ولا هينفع الlocal network. فكان الحل ساعتها إن إحنا عاوزين نخترع حاجة تساعد إن إحنا ننقل الdata يعني على القارات بحالها كلّها. طب ده هييجي إزاي؟ اخترعوا ساعتها الإنترنت. أول حاجة قبل ما يفكّروا في الإنترنت فكّروا في حاجة اسمها الsatellite، أكيد عارفين كلّنا الأقمار الصناعية اللي موجودة. ليه ما ننقلش الdata هي كمان عن طريق القمر الصناعي؟ ولكن ساعتها كان الموضوع أول حاجة هياخد وقت كبير جدًا على ما الdata تتنقل، لإن المسافة من هنا لحد القمر الصناعي وبعد كده ترجع تاني الdata دي للأرض تاني، فده كانت تعتبر يعني ضِعف المسافة أو مش الضِعف، بس نقدر نقول هي مسافة أكبر من إن أنا أبعته لك direct كده وإحنا على الأرض. تاني حاجة برضه إن كانت مشاكل الerrors اللي ممكن تحصل في إن الdata وهي بتتبعت يحصل لها damage وتبوظ منّي وهي بتتبعت، كانت برضه كبيرة. فساعتها قرروا إن هُم يفكّروا في حل تاني يكون عملي أكتر، اللي هو إيه، الإنترنت. فالإنترنت هو عبارة عن مجموعة من ملايين الكمبيوترز متوصّلة مع بعضها عن طريق الإنترنت backbone. طيب برضه still في سؤال، يعني برضه اتوصّلوا إزاي؟ بأسلاك عادي جدًا، بس اختاروا أفضل نوع من الأسلاك اللي هو اسمه إيه، الفايبر. الفايبر ده الdata فيه سريعة جدًا، جدًا، وهي بتتنقل في أقل من الثانية. يعني تخيّل كده، أو تخيّل أنت في بلد على الناحية التانية من الكرة الأرضية وأنا هنا، وأقدر أبعت لك الdata وإحنا بنشوف الdata بتتنقل في ثواني معدودة، والdata دي بتتنقل في أسلاك في المحيطات والبحار وعلى حوالين الأرض بحالها كلّها. فهو ده الإنترنت. طيب بعد كده زي ما إحنا شايفين كده في الصورة عندنا الinfrastructure بتاعنا، إن إحنا دلوقتي الfibers ده موجود كلّه في الأرض وفي المحيط، في يعني شركات معيّنة هي اللي بدأت تعمل الموضوع ده، وأكيد طبعًا الشركات دي عايزة تاخد إيه، فلوس. طيب هياخدوا بقى الفلوس دي إزاي؟ يعني هُم دلوقتي وصّلوا الأسلاك،
أنت دلوقتي بتروح تجدد باقة النت عشان تشتغل، طيب ده بيحصل برضه إزاي؟ يعني still في جزء هنا إحنا مش فاهمينه، إحنا عرفنا إن الأسلاك كلّها متوصّلة في الأرض وفي المحيط، النت بيتوصّل لي إزاي أنا على الموبايل؟ ده بقى الجزء اللي إحنا محتاجين نفهمه. دلوقتي هنتكلم عن إزاي النت شغال أو إزاي الداتا دي بتتنقل. تعالوا كده نشوف مع بعض أول حاجة نقدر نفهمها سوا. كل واحد مننا معاه الجهاز الخاص بيه، سواء كان موبايل أو لابتوب أو كمبيوتر عادي جدا. فادي الموبايل بتاعي. طيب ده هنقول عليه كلاينت، ان انت عميل، انت العميل دلوقتي. في بقى حاجة اسمها سيرفر. ايه هي السيرفر دي؟ السيرفر ده هو برضو كمبيوتر او هو جهاز برضو، بس عليه الداتا بقى، يعني هو اوريدي فيه الداتا اللي هيشيرها معانا. السيرفر هو ده اللي انا لما باجي مثلا اكتب يوتيوب دوت كوم، يوتيوب دوت كوم ده اوريدي متخزن في مكان اللي هو في السيرفر. انا لما بقول يوتيوب دوت كوم فانا بطلب ده، فالكلاينت بيطلب من السيرفر. فدلوقتي السيرفر اهو عبارة عن ايه؟ جهاز مخزن فيه كل الداتا اللي انت هتحتاجها بعد كده. طيب السيرفر ده برضو احنا هنشوف مع بعض شكله بيبقى عامل ازاي. هو بيبقى مباني كبيرة جدا، واكيد اتفرجتوا في افلام كتيرة بيقوموا مثلا لما يجوا يهددوهم ان احنا هنكسر السيرفر وبتاع، فبيروحوا يولعوا في مبنى كبير جدا، المبنى ده بيبقى عليه كل الداتا. طيب فادي السيرفر بتاعنا اللي فيه الداتا. حلو، ايه بقى اللي بيحصل؟ ايه التفاصيل اللي بتحصل؟ انت تخيل دلوقتي رحت كتبت www.youtube.com او كتبت youtube.com او ايا كان. لما بتكتب الكلمة دي اول حاجة انت ليك عنوان. كل جهاز مننا ليه عنوان خاص بيه اللي هو اسمه IP address. طبعا ليه فورمات معين ومش هندخل في التفاصيل دي لان مش نقطتنا يعني. طيب الاي بي ادرس ده اللي هو العنوان بتاعك، العنوان بتاع الجهاز بتاعك. طيب دلوقتي هو عاوز يعمل ايه؟ هو عايز يجيب يوتيوب دوت كوم من السيرفر. فلما بيكتب يوتيوب دوت كوم هو احنا لسه متفقين ان السيرفر ده استيل هو كمان ايه؟ هو كمبيوتر برضو، يعني هو كمان ليه ايه؟ ليه اي بي ادرس. طيب انت لما بتقول يوتيوب دوت كوم هو كده عارف العنوان؟ لا، يعني انا عشان اروح لحد ينفع اروح له باسمه ولا اروح بعنوانه؟ انا لو عارف ان زميلي اسمه محمد كذا هروح له ازاي؟ لازم ابقى عارف العنوان بتاعه، يبقى اسمه هنا ما فادنيش بحاجه. الا بقى لو انا رحت لمؤسسه مثلا فيها كل اسامي الاشخاص بالاماكن اللي هي عايشين فيها، ساعتها اقدر اوصل له. الفكره كلها ان البني ادم صعب جدا ان هو يحفظ الايه، يحفظ العناوين بتاعتنا او يحفظ العناوين عموما. وتخيل ان الاي بي ادرس هو اصلا بيبقى عباره عن، لو انتوا فتحتوا قبل كده اي بي ادرس هتلاقوه مثلا كده 197.2.5. كده بيبقى بالمنظر ده، بيبقى ارقام، مجموعه من الارقام بيفصل ما بينهم دوت. طيب انا دلوقتي صعب احفظ لكل ويب سايت الاي بي ادرس بتاعه. طب الحل ايه؟ ساعتها عملوا حل زي دليل الهاتف بالظبط، انت ما بتحفظش ولا رقم من ارقام صحابك، بس ايه اللي انت بقى عامله؟ انت مسجل كل واحد بالرقم تليفونه، لما بتبقى عايز تطلب بتطلب الايه، اسم الشخص ده، فخلاص فانت بقى معاك الرقم بتاعه. هو نفس الكلام، عملوا حاجه اسمها دي ان اس سيرفر، عملوا زي وسيط كده في النص اسمه دي ان اس سيرفر. الدي ان اس سيرفر ده عباره عن ايه؟ زي دليل الهاتف بالظبط، ان كل دومين ده اسمه دومين، يوتيوب دوت كوم ده اسمه دومين. كل دومين انا دلوقتي مش هحفظ عنوانه، فهو كل دومين مكتوب قصاده بالظبط العنوان بتاعه او الاي بي ادرس بتاعه. فانت لما بتكتب يوتيوب دوت كوم هو كده ما بيروحش على طول للسيرفر، لا هو بيروح للدي ان اس الاول، يعرف ايه الاي بي ادرس بتاع اليوتيوب وبعد كده يروح للسيرفر. يبقى انت كده اللي هيحصل الاي بي ادرس اللي انت كتبت اهو كذا كذا، ورحت كلمت الدي ان اس سيرفر، الدي ان اس سيرفر اداك الاي بي ادرس، رحت بعدها للسيرفر.
بس ساعتها بقى هو خلاص معاه العنوان بتاع الحاجة اللي احنا عايزينها، هيروح يجيب الداتا. العملية دي اللي احنا عملناها ان احنا بعتنا نجيب داتا، دي اسمها ريكوست. انا بريكوست الحاجة، انا بطلب الحاجة. ساعتها السيرفر بيبدأ يرد عليا، وعندنا طبعا دي اشكال ليه اشكال كتير جدا في الردود. يا اما ان انا اكون العنوان ده صح فبالتالي يديني داتا، او مفيش داتا، او مثلا يقول لك ده السيرفر واقع. يعني في ردود عموما يعني. الرد اللي هو هيرد عليا بيه ده ايا كان الرد هيبقى ايه، بنقول عليه ريسبونس. يبقى انا وانا رايح اطلب الحاجه اسمها ريكوست، ولو انا السيرفر هو اللي بدأ يرد عليا بيديني حاجه اسمها ريسبونس. طيب لحد هنا مفيش اي مشكله، بس في حاجه بقى صغيره اللي هو حاجه اسمها ايه، الاي اس بي، اللي هو ايه برضو، الانترنت سيرفر بروفايدر. ده عبارة عن ايه؟ دي عبارة عن الشركات الخاصة بالانترنت اللي هي فودافون، موبينيل، او ايا كان، طبعا اورنج قصدي، اتصالات. الشركات دي هي اللي متعاقدة مع الكومبانيز اللي عملت الانترنت اساسا، اللي احنا قلنا عليها في الاول خالص، هي اللي عملت الفايبر اوبتكس وعملت الانترنت عموما. فهي مش هتدي السيرفيسز بتاعتها كده ببلاش، فالمفروض بتديه لكومبانيز تانية او شركات تانية. الشركات التانية دي هي اللي تبدأ تدينا الانترنت. فالاي اس بي هو ده اللي بياخد الانترنت، يعني هنلاقي دايما الاي اس بي اللي هي الشركات دي متوصل بيها الانترنت اللي هو جاي دايركت من شركات الانترنت. نيجي احنا بقى بعد كده نروح نشترك عشان هم يدونا انترنت بس. فالانترنت بيوصل لنا عن طريق الاي اس بي. يبقى احنا كده باختصار سريع جدا، احنا عندنا دلوقتي كل موبايل او كل جهاز في الدنيا ده ليه حاجه اسمها اي بي ادرس، العنوان. عشان حتى لما السيرفر يجي يرد عليك عشان يبعت الداتا، هيبعتها ازاي؟ لازم يبقى عارف عنوانك، فبالتالي هو معاه الاي بي ادرس بتاعك، فيبدا يرد ساعتها والداتا توصل لك. كل اللي بيحصل ده بيحصل في اقل من ثواني، يعني انت ما بتحسش باي حاجه من كل ده. انت بتكتب الكلمه او بتكتب الدومين اللي انت عايزه، الدومين ده اسم الحاجه اللي انت بتروح لها، بيبقى ليها شكل معين اللي هو https://facebook.com، ده اسمه دومين. الدومين ده طبعا احنا بنشتريه من السيرفر، يعني السيرفر احنا بنحجز مكان في السيرفر والسيرفر بيدينا دومين. طيب فكل شركة اوريدي ليها الدومين بتاعها، احنا بقى بنكتب اسم الدومين ده. لما بنكتبه ايه اللي بيحصل؟ بنروح للدي ان اس، مش احنا اللي بنروح، هو بيروح اوتوماتيك، بيروح للدي ان اس يعرف الاي بي ادرس بتاعه ايه اللي هيروح للسيرفر عليه، وبعد كده يروح للسيرفر يجيب لك الداتا ويرجع يرد عليك بالداتا. ده كله بيحصل في اقل من ثواني. وكده احنا قدرنا نعرف ايه هو الانترنت وايه الفرق ما بين الكلاينت وما بين السيرفر، وعرفنا كمان الانترنت شغال ازاي. بس كده هنكتفي بالجزء ده السيشن دي، ويا رب ان شاء الله تكونوا استفدتوا. تعالوا بقى نتكلم عن اهم طريقة انت محتاجها علشان تعرف تذاكر الكورس ده. مبدئيا ان شاء الله احنا بنعتمد ان احنا كده كده وانا بشرح حتى مش كل حاجة هتكون documented يعني مكتوبة. انا هعتمد ان انا هروح اسرش قدامك، هروح ابحث. اهم حاجة في مجالنا كأي مجال سوفت وير عموما، اهم حاجة هي السيرش، ان انت ازاي تعرف تدور على معلومة وتقدر توصل لها. فانت اهم حاجة، وده الاساس اللي هنبني عليه، ان انا مش كل المعلومات انت اكيد هتحفظها، مفيش حاجة بتتحفظ. اتعود كده، مفيش حاجة بتتحفظ. افهم افهم افهم، وانت من كتر ما هتطبق بايدك ان شاء الله هتبدا تلاقي نفسك حفظت الايكونز، حفظت ايه التاجة اللي انا المفروض استخدمها، حفظت ايه الكلاس، حفظت الحاجات اللي انت دلوقتي غريبة بالنسبة لك هتقدر تتعلمها بعدين. فالحاجات دي هتيجي بالتدريب، لكن مش هقعد اسمع السيشن واقعد اكتب كده ورايا واقعد احفظ، لا مش هينفع. مش هنا، مش في المجال ده نعمل كده. طب امال انت لو نسيت حاجة وانت بتطبق روح سرش عليها، لازم تروح تسرش عليها. تاني حاجة ما تختارش الطريق السهل اللي هو ايه، شات جي بي تي. ما تروحش تجري على شات جي بي تي وتقول له انا عايز اعمل 1 2 3، ما تعملش كده.
ودي نقطة مهمة جدًا، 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 اوعى تعتمد اعتمادك يكون على ChatGPT. أنت دلوقتي في مرحلة تعليم، فأنت محتاج تتأسس كويس، بمعنى لازم أنت تبني المعلومات الأساسية. ChatGPT دي هتبقى مرحلة جاية، أنا ما باقولش إن أنت مش هتستخدمه خالص، بس هي هتبقى مرحلة قدّام، إن أنت already بقى معاك الbasics اللي تقدر تبني بيه، وهو يقدر يساعدك، لكن ما يبقاش لسه عنديش معلومة وأروح أدوّر بChatGPT، أنا كده مُخّي هيتعفّن حرفيًا. تالت حاجة، ما تعتمدش على الاستماع بس، يعني ما تفضلش تستمع، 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 لازم تطبّق بإيدك، لازم تطبّق أكتر من مرّة، حتى لو إحنا طبّقنا حاجة في الsession طبّقها أنت تاني، أنت وأنت بتتفرّج عليها بتحس إن الحاجة سهلة جدًا، بس لمّا تيجي أنت تعملها بإيدك هتلاقي إن في صعوبات هتقابلك، فلازم أنت تجرّب بإيدك عشان تشوف إيه المشاكل اللي ممكن تقابلك. وآخر حاجة ما تنساش طبعًا إن هيبقى في live session هتكون بيني وبينك، ودي هتبقى حرفيًا عبارة عن اختبار بس، هتكون إن أنا هادّيك شوية حاجات تقعد تطبّق عليها وأنا هاكون معاك فيها إن شاء الله الsession دي، عشان نطلع بأقصى استفادة إن شاء الله. وبس كده، خلّونا بقى نبدأ التعليم بتاعنا. دلوقتي إحنا هنتكلم عن إزاي الwebsites بيتعمل، يعني إحنا خلاص فهمنا إن already الwebsite بتاعنا بيترفع على server وأنا بعد كده باقدر الrequest والresponse بتاعنا بييجي من الserver بالwebsite ده. طب إزاي أصلًا الwebsite ده اتعمل؟ الwebsite ده متقسم لحاجتين، أول حاجة الجزء اللي إحنا بنشوفه كلنا زي أمّا بنيجي نفتح يوتيوب، إحنا شايفين الwebsite ده، شايفين إن في قائمة في الجنب، شايفين إن هنا في فيديو، شايفين أهو الجزء اللي إحنا شايفينه قدامنا ده اسمه front end. وفي جزء تاني اللي هو اسمه الback end اللي هو مختص بالdata نفسها، الdata اللي بتظهر لنا دي هي data متخزنة في الأساس ومعمولة بنظام معين، يعني مش أي data كده بتظهر وخلاص، لأ. فيبقى إحنا عندنا الwebsite متقسم لحاجتين front end وback end. طيب الfront end هو ده اللي إحنا إن شاء الله هندرسه سوا، عبارة عن إيه بقى؟ إحنا عندنا الwebsite بتاعنا الواجهة الأمامية اللي بتبقى ظاهرة لنا كلنا، بتبقى عبارة عن ألوان وديزاينات وزرار هنا وزرار تحت، وإن أنا يحصل scroll يحصل مثلًا swiper أيًا كان، فكل ده عبارة عن front end. أول حاجة عشان أتعلم الfront end فأنا هاحتاج أكتر من حاجة، إيه هي؟ أول حاجة الHTML وده إحنا بنقول عليه هو الهيكل العظمي بتاع الwebsite، حرفيًا هو الهيكل العظمي، أنت بس بتكتب إن إحنا محتاجين هنا صورة، إن إحنا محتاجين هنا عنوان، إن إحنا محتاجين هنا يعني بنكتب بس الحاجات الأساسية. طيب الحاجات دي بتتكتب زي أبيض وأسود بس، يعني هي أبيض وأسود وكلّها بتبقى نازلة أكنها ملف Word حرفيًا، وهنشوف الكلام ده مع بعض. طيب إحنا بعد كده عاوزين نغيّر من الdesign، عاوزين نخلّي الdesign ده ليه لون، الزرار ده عاوزينه يبقى ليه لون، عاوزين لمّا آجي أعدّي من عليه يتغيّر لونه، إن أنا مثلًا الtitle ده ييجي في النُص، إن أنا يبقى في 4 صور جنب بعض، كل الكلام ده أنا أقدر أعمله إزاي بقى؟ أبدأ أدّي design وألوان بالCSS. الCSS هتتقسّم برضه لجزئين CSS وCSS3 اللي هو مختص بالanimation. إزاي بقى أفتح كده website ألاقي مثلًا في كورة بتتنطط أو في مثلًا حاجة في حاجات عمّالة تتحرك كده، الanimation ده CSS3 إن شاء الله هناخده مع بعض برضه. بعد كده هننتقل للbootstrap. الbootstrap هي library مكتبة معمولة بالCSS أصلًا، يعني هو كود CSS وإحنا جمعناه لكم عشان ما تكرروش استخدام الحاجات اللي كلنا مشتركين فيها وكلنا بنستخدمها، أنا مش عايزاك تكرر كود كتير أو تقعد تبني كل حاجة من الأول تاني، أنا هاعمل لك مكتبة جاهزة فيها الحاجات دي أنت تبدأ تستخدمها، فإحنا إن شاء الله برضه هنتعامل بالbootstrap. بعد كده هييجي بقى جزء الJavaScript وهو ده الأساس، يعني هو ده أساس الfront end. الJavaScript ده بقى إن أنا أول حاجة هابدأ أدّي حركة أكتر وهيبقى في interaction ما بين الuser وما بين الwebsite. يعني إيه الكلام ده؟ لمّا أنت اتعلمت HTML واتعلمت CSS أنت كده خلّيت الwebsite بتاعك static. يعني إيه؟ يعني بقى يظهر مثلًا صورة جنبها زرار جنبها مش عارف إيه،
ديزاين حلو جدًا وزي الفل، بس هل مثلًا لمّا أضغط على الزرار ده إن أنا عايزة أضيف المنتج ده للcart بتاعتي، هل هيتضاف؟ لأ. طب هل مثلًا لو أنا عايز أعمل عمليات معيّنة أو أمسك element أخفيه في وقت معيّن وأظهره في وقت معيّن، هل أنا مسموح لي بالكلام ده؟ برضه ده لأ. هيبدأ بقى الJavaScript تغيّر مفهومنا عن كل الكلام ده، ونبدأ بقى نتعامل بالJavaScript في إن أنا أخلّي في interaction، إن أنا بدل ما كنت باتفرّج بس على الويب سايت، لأ أنا دلوقتي باقدر أعمل إيه، أبعت أنا كمان أو أضغط على زرار فيبدأ في فعل ورَد فعل. في الأول ما كنتش باقدر أعمل ده بالHTML والCSS. بعد كده إحنا خلاص الويب سايت بتاعنا بقى حرفيًا متكامل HTML اللي هو الهيكل والCSS اللي هو الstyle، وجات بعد كده الJavaScript خلّته بقى فيه interaction. بعد كده هننتقل بقى لمرحلة اللي هي الframework اللي هي إيه بقى، اتقسّمت لكذا حاجة React، Angular، Vue وفي غيرهم كتير بس دول ال3 المشهورين. إن أنا برضه هابدأ بقى أعمل optimization أو أخلّي الويب سايت بتاعي عشان الويب سايت بتاعي هيبقى كبير جدًا ومعايا أكتر من صفحة وأكتر، فإزاي هاهندل الأمور دي كلّها، هتيجي الframework عشان تخلّي الجزء بتاعي more advanced وmore optimization وmore يعني متهندل أكتر عن أي مرّة قبل كده. ده باختصار الدبلومة بتاعتنا اللي إحنا هناخدوه. طيب المسمى الوظيفي لينا في السوق بيبقى إيه، أو إيه المسميات الوظيفية المتاحة لينا؟ أول حاجة الUI UX developer، وده شخص اتعلم HTML CSS JavaScript ما راحش اتعلم framework. الوظيفة دي كانت موجودة وحاليًا ممكن تلاقيها بس قليل جدًا. آمم ودوّة بنقول عليه UI UX developer. طيب إيه بقى بعد كده؟ بعد كده الfront end developer، وده واحد اتعلم برضه الHTML والCSS والBootstrap والJavaScript وزوّد عليهم framework اللي هو بقى Angular أو React أو Vue أو أيًا كان. يبقى ده ال2 الأسامي المختصة بينا. في ناس بتقدر بقى تكمّل وتتعلم back end، ودول في الوقت ده هيبقى front end وback end مع بعض. لو هو اتعلم الاتنين نقول عليه full stack developer. طيب لو اتعلم بس الdata أو إزاي بقى أتعلم إن أنا أهندل الdata دي، وده هيبقى مسمى back end. يبقى لو واحد اتعلم front end يبقى front end، back end الاتنين مع بعض نقول عليه full stack developer. بس فدي ممكن كل المسميات اللي أنت تقدر تعرفها. في مسمى أنت ممكن تقابله برضه والمفروض برضه تبقى عارف إيه هو، اللي هو الUI UX design. الUI UX design غير الUI UX developer. طب إيه الفرق؟ من اسمه design ده واحد بيتعامل بفيجما وبيتعامل بإكس أدوبي والكلام ده كله. طيب ده بيعمل إيه؟ ده اللي هيعمل لنا الديزاين شكله بيبقى زي صورة كده، وإحنا بناخد الشكل ده نبدأ نحوّله لكود. فهو المرحلة اللي بتبقى قبل مننا كdevelopers بتحوّل الfigma design ده نحوّله لكود. إحنا بنقول علينا front end developer أو UI UX developer، لكن هو اللي عامل الديزاين نقول عليه UI UX design. تعالوا كده نبُص برضه مع بعض، آدي أهي الweb technology بتاعتنا. إحنا هنختص إن شاء الله في الfront end. لازم نبقى متعلمين HTML CSS JavaScript وناخد واحدة من اللي فوق دول، يا React يا Angular يا Vue. هل هتفرق في حاجة؟ لأ، خُد اللي أنت عاوزه بس شوف السوق ميّال لإيه، وأنت كده أمّا هتتعلم واحدة سهل تتعلم الباقي، أو مش سهل، هُم كلّهم ماشيين على نفس المبدأ، فتاخد وقت بس هتتعلم، تقدر تتعلم اللي بعدها. ييجي الback end developer عشان يتعلم back end developer ده بيحتاج يتعلم framework أو لغة برمجة بس خاصة بالback end، ويتعلم الdatabase. طيب ده بقى عندنا أكتر من حاجة، عندنا node أول حاجة يختار اللغة PHP Java C# أي حاجة منهم، وبعد كده الframework يا إما node يا إما .NET يا إما Django أو Express. طيب ييجي يتعلم الdatabase، عندنا بقى الdatabase في MongoDB في SQL Server أي حاجة. طيب كده إحنا عرفنا الweb technology اللي المفروض إحنا هنتعلمها. تعالوا بقى نتكلم برضه عن حاجة تانية. أول حاجة الfront end. الfront end إحنا بنسميه أو بيتقال عليه هو الclient side. ليه؟ لإن هو من عندنا
إحنا عاملين الديزاين، عاملين يعني من ناحية اليوزر اللي بيستخدم الويب سايت، لكن الداتا نفسها بتيجي لنا من السيرفر، الداتا اللي أنا هابدأ أعرضها لليوزر دي بتيجي لنا من السيرفر. يبقى الكلاينت سايد تكنولوجي اللي هي الفرونت اند زي ال HTML وال CSS دي اسمها client side technology. طيب زي ما احنا شايفين كده مع بعض ده يعتبر ويب سايت عبارة عن ان انا حاطط هنا لوجو، ان انا حاطط هنا ناف او يعني اسمها ناف بار هنتعرف عليها ان شاء الله، بتبقى لينكات بضغط عليها بتتنقل ما بين الصفح، حاطط فورم معينة بمليها، حاطط صورة، حاطط عنوان، كل الكلام ده نقول عليه client side لانه مش محتاج داتا، احنا مش دي حاجة static احنا اللي عاملينها بال HTML وال CSS زي ما قلت لك. طيب برضه ده يعتبر client side ان انا بشيل داتا عامل زي to do list ده بالجافا سكريبت. هنا دلوقتي في interaction ما بينك وما بين الواجهة، بس مع ذلك عشان ده جافا سكريبت فبنقول عليه client side. ديت الرولز اللي انت المفروض هتعدي عليها UI UX ديزاينر، وخلاص عرفنا ده واحد بيعمل الديزاين بيبقى بفوتوشوب بالستريتور عندنا، وكان في ادوب اكس دي بس معرفش تقريبا مبقاش شغال دلوقتي. بعد كده دي بقى المسميات اللي احنا المفروض هنعدي عليها. اليو اي يو اكس ديزاينر قلنا عليه اللي هو الشخص اللي بيعمل الديزاين بتاع الويب سايت، وده واحد ما بيستخدمش كود اصلا، ده بيستخدم فيجما، بيستخدم الستريتور، بيستخدم اكس دي، بس اكس دي دلوقتي فيجما اشتريته فخلاص. بعد كده يو اي يو اكس ديفلوبر ده واحد بيقدر يعمل يو اي، يعمل ديزاين بس ما فيهوش اي انتراكشن اللي هو HTML و CSS. لما يبقى يتعلم بقى فريم ورك وجافا سكريبت نقول عليه فرونت اند ديفلوبر. وادي الباك اند ديفلوبر اللي هو بيقدر بقى يعمل الداتا اللي هي خاصه بالسيرفر سايت. والفول ستاك ده واحد اتعلم الاتنين. وبرضه هنسمع بعض الاسامي زي الميرن ستاك والمين ستاك. ميرن ستاك ده واحد اتعلم فرونت اند بس برياكت ميرن، الار دي اختصار الرياكت، وهيتعلم باك اند بس هياخد النود. برضو لو واحد اتعلم انجلر كفرونت اند وراح يتعلم نود جي اس باك اند بنقول عليه مين ستاك. فدي برضو مسميات ممكن تسمعها وانت في السوق ان شاء الله. هندخل على المرحلة اللي بعد كده وهي ان احنا هنحتاج نسيت اب الحاجة او الانفايرمنت اللي هنشتغل عليها. طبعا اكتر واحد مشهور واكتر برنامج هنستخدمه اللي هو فيجوال ستوديو كود، ده اللي انا برضو هتعامل معاه. وكل اللي عليك ان انت هتروح تضغط على اللينك ده تفتح الويب سايت اللي هو كود فيجوال ستوديو، يعني انت ممكن تروح اصلا تكتب كده فيجوال ستوديو كود داونلود بس مش اكتر ولا اقل، وتختار اي واحد منهم. هختار لك اي واحد واختار ايه هو الويندوز المناسب ليك واعمله داونلود. ومجرد ما هتعمله داونلود الايكون بتاعته او الاكستنشن بتاعته هتلاقيها عندك نزلت في الداونلود او ايا كان انت حاطط المسار فين، تروح تفتح الايكون دي وبعد كده تعمل له سيت اب اللي هو تفضل تعمل له تسطبه بقى، ان انت تفضل تعمل اي نكست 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 لحد ما يتسطب. في الاخر خالص هيظهر معاك الشكل ده. البرنامج ده اسمه فيجوال ستوديو كود، هو ده البرنامج اللي احنا هنستخدمه. بعد ما عملنا داونلود خلاص هنروح نفتح البرنامج بتاعنا اللي هو فيجوال ستوديو كود. اول حاجه هتروح تنزل الاكستنشن اللي اسمها لايف سيرفر. لايف سيرفر دي ان شاء الله هنعرف مع بعض احنا هنستخدمها في ايه. ده اللايف سيرفر ده اول حاجه هننزل. دلوقتي هنتكلم عن ال HTML. ال HTML هي ايه؟ هل هي لغة برمجة؟ وده سؤال بيبقى مهم جدا، والحقيقة لا، HTML مش لغة برمجة. HTML هي اختصار لكلمة اسمها Hypertext Markup Language. Markup Language يعني هي اسمها Markup. يعني ايه Markup؟ يعني لغة ترميز. يعني ايه برضو؟ هي عبارة عن بعض التاجات انا بكتبها عشان تظهر لي التكست بشكل معين بس. فيبقى كده ال HTML هي مش لغة برمجة. HTML هي Hypertext Markup Language is not programming. هي عبارة عن بعض التاجات اللي أنا بكتبها علشان تظهر لي تكست أو بتطلع لي شكل تكست معين أو structure معين. طيب أول حاجة أو أي حاجة عموما إحنا هندرسها سوا لازم نبقى عارفين أي حاجة بتطلع في الأول لازم يجيلها أبديت وأبجريد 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 لحد ما توصل لآخر نسخة، وعمرها ما هتوصل لآخر نسخة، دايما هيحصل ليها أبجريد. أي حاجة كده في الدنيا
كذلك أي لغة إحنا هنتعلمها أو أي تكنولوجي إحنا هنتعلمها ده اللي بيحصل لها. HTML أول ما ظهرت كانت HTML1 وديت كانت في 1993، ولكن تنتها تتطور وكل مرة بيزيد فيها حاجة أو بيلغوا فيها حاجة وهكذا. ما هو دايما الأبديت بيحصل إيه؟ يا إما أنا هزود لك فيتشر جديدة يا إما هشيل لك فيتشر ما كانتش مناسبة وهكذا. فده ال HTML بدأت ب HTML1 لحد ما وصلت ل HTML5 وديت كانت في 2014 ويعتبر هو ده آخر فيرجن هي وصلت له. الحاجة بعد ما خلاص عرفنا يعني ايه HTML خلونا نبني أول كود لينا بال HTML أو أول كتابة لينا هنكتب. بعد ما عرفنا يعني ايه HTML خلينا نكتب أول سطر لينا مع بعض بال HTML. أول حاجة هتفتح البرنامج بتاعك وأول ما هتفتحه هتلاقيه المنظر ده. فإحنا محتاجين دلوقتي نعمل فولدر معين نبقى مخصصينه إن شاء الله للشغل بتاعنا. هنروح نعمل open folder. روح حط الفولدر بتاعك في أي مكان أنت عايزه، وليكن مثلا أنا هروح في يلا كود وأروح أعمل هنا الفولدر بتاعي. هعمل فولدر جديد أهو new folder وهنسميه project. enter. كده أنا عملت الفولدر بتاعي وأفضل فاكر مكانه. بعد ما عملته هيجي يقول لي الجملة دي أقول له أيوة أنا already بثق في المشروع. اهو الفولدر بتاعنا اتفتح في الجنب ده اسمه ايه project بس فاضي مفيهوش حاجة يعني هو مفتوح اهو هو already فاضي. فكده اول ما عملنا فولدر فاضي الفولدر بتاعنا هيكون فاضي. عاوزين نعمل اول فايل هيكون فيه الكود بتاعنا. بنعمل فايل هنيجي من هنا في هنا بلس دي فايل هنا فولدر يعني انا ممكن اعمل فولدر جوه فولدر. انا دلوقتي كل اللي انا محتاجاه ان انا عايزه اعمل فايل. الفايل ده هسميه ايه؟ هسميه index عشان ده اول حاجه هو بيتعرف عليها. وطبعا عشان احنا هنشتغل HTML فهنخلي الاكستنشن بتاعتنا HTML فهكتب HTML. فكده انا عملت الفايل بتاعي اللي هو index.html. دلوقتي هو مستني مني ان انا اكتب كود. ال HTML عباره عن ايه؟ بصوا دايما احنا لسه قايلين ان هي هيكل عظمي هي الهيكل. طيب هو الهيكل بتاعنا بيبقى عباره عن ايه؟ راس وجسم هو نفس الكلام. واي حاجه كمان عشان وانت بتكتب كود HTML هي عباره عن تاج. هنشوف التاج دي بتتكتب ازاي. وكل تاج لازم اعمل لها كلوز تاج يبقى هو الاليمنت بتاعي او العنصر اللي انا هكتبه بيبقى عباره عن تاجات. تعالوا عشان ما نحسش الموضوع صعب. اول حاجه هنعمل التاج الكبيره اللي بتبقى شايله كله اسمها HTML. بعمل كده بعمل القوس ده بعد كده اكتب كلمه HTML واقفله. لازم كل تاجة ليها القفلة بتاعتها فديت الاوبن تاج دي الكلوز تاج. طب ايه الفرق ما بينهم هما الاتنين؟ هي العلامة دي بس السلاش دي هي ده الفرق ما بين الاوبن والكلوز بس. طيب كده احنا عملنا اول تاجة. نيجي بقى جواها نكتب الايه الهيد والبادي. فانا هكتب كده الهيد زي ما قلنا لازم يكون ليها القفلة بتاعتها فادي كده الهيد. وتاني حاجة هنعملها هي البادي. فانا كده كتبت هيد وكتبت بادي. طيب نيجي في الهيد هنكتب تاجة تانية. يبقى احنا كل كلامنا هيبقى عبارة عن تاج وكلوز تاج تاج وكلوز تاج. دول اساسيين مفهومش اي تغيير. الهيد والبادي دول دايما لازم يبقوا موجودين ولازم يكونوا متشالين جوه تاجة اسمها HTML. نيجي بعد كده جوه الهيد بنكتب حاجة او تايتل هنعملها اسمها تايتل. وهنعرف الهيد ده عبارة عن ايه والبادي ده عبارة عن ايه هيظهروا لنا ازاي. يعني هنيجي نكتب تايتل والتايتل ده هنكتب مثلا our project. ماشي. بعد كده البادي خلينا نكتب في البادي اول حاجة h1. برضو بصوا كل حاجة تاجة والقفلة بتاعتها h1 ونكتب مثلا hello world. بس كده احنا خلصنا. عاوزين نعمل له رن عاوزين نشوف الكود ده هيعمل لنا ازاي هيظهر ازاي. كل اللي انت هتعمله فاكر الاكستنشن اللي اسمها لايف سيرفر هي دي اللي هتخلينا نشوف الويب سايت بتاعنا. فانا كل اللي انا هروح اعمله هروح اعمل ايه؟ هاجي هنا كليك يمين انا ضغطت كليك يمين
بعد كده جبت حاجة اسمها open with live server، ضغطت عليها لقيته فتح لي صفحة. بصوا بقى التايتل اللي احنا كتبناه اسمه our project مكتوب فين؟ فوق اهو، لو انتوا شايفينه مكتوب فوق our project، و hello world دي اللي انا كتبتها في البادي. يبقى انا كده اللي انا اقدر استنتجه ان الهيد هو الخاص بالجزء اللي فوق ده، الجزء اللي فوق، والبادي هو الجسم بتاع الويب سايت. كده انا قدرت اعمل اول بروجكت. خلونا نكتفي بالجزء ده ونبقى مبسوطين بيه، وان شاء الله السيشن الجايه نبدا نتكلم عن ال HTML بالتفصيل. شكرا لكم.